بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله صلاة أنت لها أهل وهو لها أهل. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله صلاة أنت لها أهل وهو لها أهل. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله صلاة أنت لها أهل وهو لها أهل. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله صلاة أنت لها أهل وهو لها أهل.